السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة. اليوم البنات بغيت نحضر معكم واحد الحلوة، حلوة الماكينة، كتجي سهلة وبسيطة وبالمقادير ساهلين. نتمنى تعجبكم ويعجبكم الفيديو وتبعوا معايا الطريقة والمقادير ان شاء الله، وغتجيكم ساهله ان شاء الله. المهم هي كتجي زوينة ومع اتاي ولا قهوة. مرحبا. نقدم لكم المقادير ديال هاد الحلوة. 3 المعالق جنجلان اللي صهدت واحد شوية، وقشر حامضه، وجوج تاع حبات حلاوة، والزيت، 3 الزيت، 3 سكر سنيده، وكاس الحليب، و5 ديال البيضات، واحد الساشيه ديال باني، وجوج خمارات حلوة الزا، و5 البيضات، والدقيق على حسب الخليط. انا البنات دابا درت 5 البيضات وغادي نطربهم بالفوي. ديما البيض يكون في حرارة المطبخ باش يساعدكم التراب كيكون ساهل. صافي غندير السكر سنيده، وغنطرب مزيان تذوب هاد السنيده. عاد كنزيد الزيت. دابا غادي ندير الساشيه ديال الفاني. المهم طربت البيض والسكر مزيان. دابا غادي تزيد الزيت، 3 الزيت. المهم هاد الحلوة دوازاتاي كتجي زوينة سهلة في التحضير، حلوة المشطه. وغندير الجلجلان، حبه حلاوة، قشر الحامض. كنخلط كلشي وغنزيد كاس الحليب حتى هو. دابا البنات غندير كاس الحليب. المهم عندكم عصير غديروا عصير الليمون، ما عندكم غديروا كاس الحليب. وصافي كنحركوا كلشي. نبدا ندير الدقيق. صافي دابا ندير الدقيق، دقيق على حسب الخليط. وغادي ندير 2 ساشيات ديال الخميره، وصافي غادي نخلط كلشي. من بعد غادي ندير يديا نخلط بالفوي شوية، المهم هاد الحلوة ساهله في التحضير، دوازاتاي او القهوة، المهم تكون عندك في الدار راه زوينة. وصافي غندير دقيق وغندير يدي. بسم الله. غنزيد مازال الدقيق. وصافي غادي نستمر بحال هاد الطريقة تنجمع العجينة. هاد 3 حلوة الماكينة. صافي هي جمعتها دابا، وغادي صافي نديرها في الماكينة ونوري لكم الطريقة. كاين البنات كنعمرها بالعجينه كاين، وعاد كنخرجها من هنا. وصافي غادي نستمر بحال هاد الطريقة حتى نكملها. نبقى نقطعها بالمقص وصافي ان شاء الله نوري لكم الشكل النهائي. هذه هي الماكينة البنات فاش غنديرها، نخرجها بحال هاد الطريقة، ضروري شي واحد يشد لك. وصافي كنقطع بالمقص وكنحطها في اللاطه هكايا. دابا البنات صافي قطعتها، درت دوزتها من الماكينة وصافي كنقطع بالمقص. هي دابا غادي نحطها في الفران وغادي نوريكم الشكل النهائي. هي خرجتها من الفران البنات دابا، هي زوينة ومحمره. المهم الحلوة دوزت تاعي والقهوة، نتمنى تعجبكم. هذا هو الشكل النهائي البنات ديال الحلوة الماكينة، تجي على هذا الشكل وزوينه. نتمنى تعجبكم، الا عجبتكم ما تنسوناش ب les likes والتعليقات، ديما يوصلكم الجديد. شكرا والى اللقاء.